نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. فماذا درسنا أمس؟ أخي إبراهيم، سؤالي لك لأنك أكبر منا في المحاضرة. ف... بارك الله فيك أستاذ. شكرا. درسنا بالأمس، كانت نبذة تعريفية عن اللغة الصينية، وبعد ذلك درسنا أسماء اللغة. أن اللغة الصينية لها 5 أسماء، ودرسنا أن هنالك رموز، وعلى البنين كذلك أن طريقة كتابها بالأحرف اللاتينية الإنجليزية التي تسمى البنين. ودرسنا كذلك الأبجدية. جيد. الأبجدية واستمعنا كيف طريقة نطقها. صح، جيد، ما شاء الله، يكفي. معنا محمد إبراهيم، محمد ويلان. نعم. هل تسمعني؟ نعم ويلان. نعم. ويلان. نعم، أسمعك. شكرا محمد. أسمعك جيد. جيد، شكرا محمد ويلان. هل كنت معنا أمس نعم. في الدرس؟ هل كنت معنا أمس في الدرس؟ لا، بالأمس ما كنت حاضرا معكم. حسنا، جيد. تأخرت عن حصة الأمس. أوكي، جيد. فأخ مامين. نعم. شكرا. نعم. وأخ مامين، هل كنت معنا في الدرس أمس؟ أخ مامين، أنا لا أراك ولا أسمع صوتك، هل أنت معنا؟ أنا معكم. نعم، أنا عندي مشكلة في الإنترنت. جيد. الآن أنا أتكلم مع أخ آخر، أظن أنه لا يسمع صوت أو عنده الشبكة ضعيفة. جيد، فنحن نبدأ الدرس. فأخي إبراهيم، أنت بقي واحد الذي يجيب. ف هل حفظت جيدا الحروف الأبجدية؟ جيدا لا، ولكن بعض الشيء. حسن. لأنه لازم تكرار كثيرا حتى أتذكر طريقة نطقها. نعم. فأنا سأحاول أقرأها. جيد. لحظة فقط. نعم. لحظة فقط. والآن سؤالي لأختنا. أنا أسألك، ما هي الرموز وما هي بنيا؟ أنت تكتب الإجابة هنا في الرسالة، وأخ يمكنك الآن أن تقرأ الأحرف الأبجدية. أنا الذي سأقرأ أستاذ؟ نعم، تفضل. والأخت أنت تكتب الرسالة في الجواب، ما هو بنيا وما هي الرموز. نعم، تفضل أخ. نعم، سأبدأ. أ أو س د أ ف ج خ اي جي ك ل م ن او ب جي ر س ت U و
نعم أخي إبراهيم الآن يقرأ الآن. نعم أنا قرأتها. ممكن ما كان فيها صوت؟ نعم أعيد القراءة؟ نعم يقرأ من البداية. نعم. بو هذا يعني هذه الكلمة إيه نطقها يعني نعم. مستقيم. هكذا. أوكي. بو نعم. س د أخي إبراهيم نعم في صوت، ليس عندي الصوت هذا. ألتمس في حضرتك عندك الضجيج كثير، لا نسمع صوت جيد. ليس من عندي صوت هذا يا أستاذ. أوكي. شخصا. جيد، أنا أغلقت. صح. نعم تفضل أخي، تفضل أخي إبراهيم. نعم. بو س د لحظة فقط أخي، هذه الكلمة سي كيف نطقه؟ هل تعرف؟ يعني نحن نعم انظروا في الشاشة هناك أنا كتبت تا سين ها، تا سين ها يعني س، في البداية نظهر تا قليلا غير بوضوح، يعني فقط قليل س ت س هكذا س. جيد. س. نعم. س هكذا، يعني نحن لسان، هذا اللسان بالأسنان س هكذا س. جيد. نعم. هذا فرق بين سي وبين اس، افهموها جيدا. س هكذا. نعم تفضل. دي. هذه دي مثل تا، هذه الكلمة تا، ألف با تا، هذا دي مثل تا ت. أوكي. ت. نعم ت. جيد. ت. نعم. وماذا بعده؟ صوتك مغلق. نعم. بعد ذلك أستاذ هذه إي صوته من الحلق. نعم أخي إبراهيم تفضل. العموم الضجيج هذا ليس من عندي، تأكدوا أنه ليس من عندي. أخ محمد. نعم فيلان. سأكمل. محمد فيلان أخ لا تفتح صوت. الآن فقط استمع، فقط استمع الدرس، حينما نقول لك فذاك الوقت أنت افتح الصوت. الآن أنا بنفسي أغلقت صوتك. أخ محمد فيلان هل تفهم؟ نعم أنا بنفسي أغلقت صوتك. نعم شكرا، فقط استمع الدرس. جزاك الله. نعم سأكمل أستاذ. نعم تفضل. فو ج. نعم. خ. هذه الكلمة جي يعني ج وك. بين ج وبين ك، هذه الكلمة الأردية ج، هذا ج
قاف، نقرأه بالأردية ج، وهذا كاف. أوكي. والجي، نعم هذه الكلمة جي مثل ك ج، يعني بين. أهل الصين حينما يأتي هذه الكلمة جي في نهاية الكلمة، ذاك الوقت نطقه مثل ج. أوكي. وحينما يأتي في بداية الكلمة، ذاك الوقت نطقه مثل ك. مثلا أضرب لكم المثال. كونزو، هذه الكلمة كونزو معناه العمل، يعني مثلا الشغل كونزو، أنا أعمل، كونزو أنا أعمل. كونزو فقط يعني أقصد أفهمكم هذا الشيء. كونغ، فهنا GONG، ففي بداية الكلمة جي نطقه مثل كاف. جيد. مثل كونغ، ليس نقوله جونغ، هذا كو مثل كاف. وفي نهاية الكلمة أيضا يوجد جي، لكن نطقه مثل ج، كونغ. الآن نقرأه كونغ. مفهوم؟ أخي إبراهيم، هل فهمت؟ نعم فهمت أستاذ. يعني جي، هذه الكلمة جي حينما يأتي في بداية الكلمة كل أحد يفهم جيدا، يستمع جيدا. هذه الكلمة جي عندما يأتي في بداية الكلمة فنطقه مثل كاف، حينما يأتي في نهاية الكلمة نطقه مثل ج. فهذا هو المثال. كونغزو، كونغ، هذا كونغ ج. في بداية الكلمة أيضا جي، وفي النهاية أيضا جي، لكن نطقه مختلف. في البداية كاف وفي النهاية ج. جيد؟ نعم، تفضل. نعم. نعم. ثم H. نعم اتش، الحرف اتش خ. بين H، يعني هذا H بين ح وخ، بين ح خ، خ هكذا. خ خ. نعم. نعم، مثل ممكن أن تقرأ فقط مثل خ. نعم نعم. خ. اي اي إي. إي. اي نعم. ما اي هذه الكلمة؟ آه، ما هذه الكلمة في الإنجليزية كيف نطقه؟ ايه. هذا الإنجليزية ايه هذه كلمة ايه في الإنجليزية ما هو نطقه؟ ايه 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 في الإنجليزية، في الإنجليزي A B C D E ايه. نعم E. ايه. فهكذا في الصينية H I، هذا I نطقه مثل E، هذا E. مفهوم؟ نعم. نعم، تفضل. جي. نعم. تشي. تشي. نعم. نعم. تشي. يس. ك. ك. نعم. ل. نعم. م. ن. او. الاو ينطق على زي الانجليزي، نفس نعم، الانجليزي، هذا على اصله، يبقى على أصله. نعم. يبقى على اصله. نعم. هو. تشي. هذه الكلمة هو. بو. هو. هو. نعم، هكذا. نعم. تشي. تشي. نعم، صحيح. تشي. نعم. ر. جيد. س. هذه الكلمة ر، هناك كأن
الراء يعني مرة كأنه يعني يوجد هنا راء مرتين رر هكذا رر ر نعم رر رر هكذا جيد ر نعم نعم. صحيح س نعم ت صحيح و و كل أحد تستمع جيدا سأسمع منكم الذين بقوا بعد أخ إبراهيم سوف أسمع منكم نعم و و نعم يعني نفس الأو ولكن تختلف في الأخير صح؟ نعم مثل أو ألف نعم أو نعم أو أو نعم الضمة فوق الألف أو نعم هم أو ويو فوقه نقطتان نطقه إي يو نعم إي يو هكذا إي نعم إي نعم جيد نعم نعم صحيح ش شي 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 مثل شين شين شي نعم ش شي شي نعم شين يا شي هكذا شي نعم شي نعم هذه لا أذكرها أستاذ دبليو دبليو نعم دبليو كيف او أو و يعني او أو لا ليس او او أو وهو بين او هكذا يعني الصوت او هكذا او أو نعم ي لا واي and واي اي ي نطقهما نفس الشيء اي إي نعم و إي نعم هذا نعم y and I نطقهما نفس الشيء يعني E هكذا إي E نعم إي نعم ز ز نعم جيد الحمد لله ما شاء الله اجتهدت كثيرا ف هذا الشيء يعني هذه الأحرف الأبجدية تحتاج إلى مذاكرة إلى كثيرة ممارسة نعم ممارسة كثيرة وتكرار نعم نعم الآن معنا دكتور آتف عبد الجواد مرحبا بك أظن أنك تأخرت اليوم مرحبا أستاذ. نعم تأخرت اليوم معذرة. لن نقبل معذرتك أتقبل أي عقاب. يجب أن نأخذ منك الغرامة أتقبل أي عقاب أستاذ. لا بأس أتمنى أنكم في الأيام الآتية إن شاء الله ستتعلمون كثيرا وتحضرون قبل الوقت إن شاء الله. نعم أخ ما اسمك الكريم؟ عاطف عبد الجواد هكذا؟ نعم نعم هل حفظت الدرس وهل حفظت الأحرف الأبجدية؟ نعم صح نعم فممكن أن تقرأ هذه الكلمات التي كتبت هذه
نعم. يمكن أن تقرأ؟ نعم. نعم تفضل اقرأ نعم. هذه الكلمات. نعم. تفضل اقرأ. أول كلمة نعم. كونزو. لا ليس، يعني ليست جملة، كونزو. ليس بصورة الجملة، فقط يعني كلمة كلمة. نعم. أحرف. نعم أحرف. تمام. جو. مم. أو. مم. جو. مم. ز. مم. أو. مم. أو. أو. فهذه كلمة جي نطقه كما أخبرتكم قبل، عندما كان أخ إبراهيم يقرأ فأشرحت لكم هذه الكلمة جي. عندما يأتي في بداية الكلمة نطقه مثل كاف. انظروا فوق أنا كتبت هذا مثل كاف. نعم. أوكي. حينما يأتي في بداية الكلمة فنطقه مثل كاف، وحينما يأتي في نهاية الكلمة مثل هذا جي فنطقه مثل غاف. كونغ فنطقه مثل كاف ليس غ. أوكي. كونغزو. تمام. نعم. تمام. شكرا. فأخ محمد إيوان فيلان، هل يمكن أن تدرس تقرأ هذه العبارة؟ ممكن. نعم. نعم ممكن. كن كما سمعت يعني من الأخ. عفوا، هنا الوقت انتهى، وقت الزوم. أنا أرسل الرابط مرة ثانية في المجموعة فندخل مرة أخرى. مفهوم؟ نعم هنا انتهى وقت الزوم. أنا أرسل الرابط مرة أخرى في المجموعة. نعم. كل أحد يدخل مرة أخرى في المجموعة. جزاكم الله خير. نعم.